السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. أساوى الفضة ويا الباب الحادي عشر. هدى كنا قاعدين نضرب أخماس بستاس بعد ما عمو أمجد اتصل على بيبي وحكى وياها. بيبي ظلت تدق وتلطم. شيماء بيبي شكو شنو صاير، ولكم أبوكم موقوف بالسجن من الظهر لحد هسه، يا ليش مسوي؟ وأنا ايش مدري ايش مسوي. سودها عليه، طلع من البيت دايخ من وراكم، هم يا الله يقدر يلحق على العيشة. هدى استخفق الله، هسه هي غير تقعد راحة أم السلطان سليمان سليمة خانم سودة علي، يما أثير أبو الطول الحلو يلترف، يا أبو حكي الحلو يا الحنين، يما السجن مو إلك، يما ابني مو حمل تعب السجن، ولدي روحه خضرة، والله راح يطقونها بعين من ورا، حاشيها عن بابا. شكتني بنفسي، معقولة اللي يقصد على بابا نفسه أثير؟ مو غير بهذا كلامها لك شيماء أخاف بيبي طبقا واقياتها، وصار عدها التباس تبكي على المرحوم جدي. واقفة يوم ضحى هي اللي نسينا سالفتها والتهينا بابونا الغالي أبو الدوالي. اتصل عمو أمجد على بيبي وقال طلعناه بكفالة وهسه احنا راجعين بالطريق. سليمة يا يمه، راية الله بيضة، ولكم قوموا خلي وحدة تحضر للحمام، وحدة تحضر للعشاء، خطية هسه يجي تعبان. هدى أقول بعد ما تردين يشيل سعف ونوقف له بالباب نغطيه ننتظره، وبس يجي نغني إذا طلع البدر علينا. ما حسيت إلا في ناس عن عالها، وشمرت عليه بالهواء ولقفته بيدي ولبسته فردة النعال برجلي، وصحت يا الله بيبي وياك فد مغاء الفردة الثانية أريد أروح للحمام. ولد شيماء توخمين هاي البقعة من وجهي لا أجي أتنتف شعرها. هدى كافي مو وقت اشترى، يلا سكتنا أمرنا لله، وحكيت بصوت ناصي تهيبة هي تريد تنتف شعري، مو على أساس أنا دجاجة وتنتفني. ربع ساعة وكان يدخل عمو أمجد وياه حضرة الوالد المتهم، دخل يعرج وعمو أمجد متتشيله، دخل وإحنا جمدنا مكانه كنا مصدومين. هذا منو؟ سليمة شافته وشهقت، يما صخام أثير يما، هذا منو مسوي بيك هالشكل؟ أمجد هسه يما مو وقت أسئلة، خليه يفوت يسبح ويرتاح. وأنا وشيماء وضحى واقفات فاتحات حلقنا. من المنظر اللي قدامنا كان بابا إلا أو بالأحرى بقايا بابا، كان عبارة عن لوحة فنية ملونة بس ألوانها غامضة، شوية أزرق على بنفسجي على أحمر، وعين مطفية، شفة مشقوقة، ملابس مطقطقة قطع فك داير وعليهن كلهن مزينة الصفر. أقرأ والله كان شكله يخوف، عبالك طالع من جو ايد زومبي. صاحت علينا سليمة يلا تحركوا لا تبقون هيك فاكات الحلق. خفت اقترب منه، شكله يخوف من قد الكدمات والدم اللي بوجهه. راحت لشيماء اخذته بدون ما تحكي اي كلمة، ودته للحمام، وضحى قامت تصب العشاء، وانا قعدت مقابله سليمة. بعد ساعتين قاعد بابا ويا سليمة وعمو امجد. بعد خلص عشاء وسبح امجد ما تقول لي انت شنو سالفتك شو وقت ضربت لما وش عندك وياها؟ سليمة عزب عينك اثير قومت تضرب نسوان، مو عيب عليك همست لك لعد شيماء من انضربت قدامك شنو كانت صخلة لو شنو؟ اقولكم هاي ببيتكم يمكن بيها انفصام بالشخصية. اثير لا يما والله ما ديدي عليها، لعد شلون اخوك يقول هالشكل عليك؟ انا اقلك يما شلون صارت السالفة. كنت قاعد بالقهوة ويا جماعتي الظهر، وما اشوف لك الا مفرزة مال الشرطة دخلت علينا ولما وشكوا واحد بالقهوة واخذونا كنا المركز. ما نفتهم ليش اخذونا، كل ساعة اسأل الضابط اقول له سيدي ليش اخذتونا؟ ما حد يجاوبني. هناك وزودوا علينا التحقيق، اخذونا كان بينا 7 اشخاص، وقفنا كنا مثل السطر، واحد بصف الثاني، كانوا ضباط 2، واحد قاعد على المكتب والاخ قاعد يمه على جهة. ولحظات دخل ضابط ثالث ضخم وكان ايده لا فيها بحامل ايد على رقبته ما اعرف شبيه، قام يباوع على واحد بينا بغضب ونار وشرار، احس يريد ياكلنا بسنونه. شافوه الضباط وقفوا مبين عليه هذا شبيههم، حكى علينا بخزرة. دخلوا المنشني عليه والشهود شوية، ودخلت علينا ماية سافرة يجي عمرها 40 سنة.
شكل المويه انتبه. لفت انتباهي كان وجهها مضروب مبين عليها مكتولة وعينها زرقاء. حكى الضابط: تفضلي يا اختي استريحي. التفت علينا الضابط وقعد يسأل كل واحد بينا عن اسمه الثلاثي. وصلني الدور، قلت اسمي، ما اشوف الا الضابط الضخم المصور. اتقدم علي وجمع ايده بقبضة الضابط الاول كذا. لحظة سيدي، خليني نكمل التحقيق، لا تستعجل على رزقك. ما افتهمت شي يقصدون بهذا حكيهم وهذا ايش عنده وياي. سحب نفس عميق بحيث صدره ارتفع. عبالك يريد يطق؟ ظليت ابلعن هذا ايش بيه وياي. رجع للخلف وحكى ويا رماية: اختي قومي شوفي منو بيها متعدى عليك وانتي مرة من يم القهوة. اللي افتهمه فهمت من الماي على اساس كانت فايته من يم القهوة واحد متعرض لها وضاربها وهي شافته دخل القهوة. قامت الماي من مكانها وصارت تدور على واحد بينه. بس اشو هاي وقفت قدامي. صح السيدي هذا هو اللي مد ايده قعد يضربني. الضابط: تقدرين تعيدين كلامك مرة ثانية وتقولين شلون ضربش قدام؟ سيدي كان الوقت الظهر وكنت هسه طالعة من الدوام. مثل ما تعرف سيدي أنا موظف. وصلت غير على القهوة أشو هذا تعرض طريقي وقام يذب لي حكي وصار يتحابش بيه. أنا بقيت خفت لأن كنت بوحدي بالشارع والدنيا ظهر. حكيت وياه ونزلته أشو هذا تهجم علي وقعد يضرب بيه. بس ربك ما يعرف عبده طلع ولد شاب هو وأبوه شافونا من يم بيتهم وقضوا باتجاهنا وقعدوا يصيحون من بعيد. هو شافهم وانهزم وراح يركض. انا انتبهت عليه كان يركض قبل دخل القهوة. جاني ولد شاب وابوه يركضون جوي يدخلون وراء القهوة. بس انا قلت لهم اروح للمركز واشتكي عليه. هي تحشي وانا اصيح: سيدي والله كذابة، اصلا انا بحياتي ما شايف. زمخ بي هذا الضخم بصوت بلعني لساني. ما ادري هذا ياهو مسلطة علي. التفتت الضابط الثاني للشرطي اللي دخلناه وقال: روح صيح الشهود. شوية ودخلوا علينا ولد شاب ورجال شباب يجي عمره بال60 سنة. التفتت على الشهود وسألهم. هو يأشر علينا كلنا: يلا تعالوا شوفوا أي واحد بيهم من هذول. لحظات والولد أشر علي قال: سيدي هذا الرجال اللي شفته من بعيد شلون يضرب بالمايه وانهزم. وسألوه الرجال الشبير هم نفس الأقوال. الضابط: هم تقدرون تتفضلون تطلعون برا واحنا راح نسوي الاجراءات اللي علينا ونشوف شغلنا ويا الاستاذ اللي كان يحكي ويباوع علي يتوعد. ضليت اصيح: يا ناس يا عالم والله ما ضاربها وهذولي يبتلون علي. سيدي بمن تريدنا نحلف إلك؟ قالوا الحرام يحلف. قال كان جاني الفرج. هي انت تسكت وتاكل تمن. بعد ما طول المشتبه بيهم والمية والشهود ظليت بس انا وهذا الضابط اللي يمه. قال له: ها ليث شنو قررت؟ بابا ذكر الاسم ما شهقت وحطت ايدها على حليقها مصدومة. باوعوا عليها هي بسرعة تلاحقت نفسها شيماء: اي بابا كملوا تالي صار. بعدها صار هذا الاسم ليث الله ياخذه. قال: اخذوه وضيفوه وقوموا له بالواجب وياه. دار الضابط صديقه قال له: لو ما ايدي كان علمته الله حق واخليه بعد يبطل يمد ايده على مرة. جاوب صديقه: لا توسخ ايدك بي، خليه علينا احنا نضيفه. هم يحجون وانا قلبي وقع بين رجليه. تذكرت ايام السجن والتعذيب اويليال. هاي وين كانت لي. سيدي دخيل الله دخيلك لا تاخذني للضيافة. جاوبني وعيونه تجدح. الظاهر هنا الاستاذ عنده خبرة بدار الضيافة. جاوب صاحبه وهو مبين من شكله خبير السجون صاح العريف اللي واقف برا وقال له: اخذه. بويا هم اخذوني ودخلوني الغرفة ظلموا وانا ظل جسمي كله قبت من البرد. ظليت قاعد وحاط قلبي بشيشة. دقائق دخلوا علي 4 من الثمين ما مبين شي من وجوههم واستلموني دق بالصندة. صرت ما اعرف الضربة منين تجيني. كل ساعة اسمعهم يقولون: بعد تمد ايدك على مايه. انا من حالات روحي اصيح: التوبة سيدي والله بعد ما مد ايدي على مايه. لو كانت زوجتك، حتى لو كانت مرتي، حتى لو ورجعوا ضربوني وصح قول حتى لو كانت بنتي. قلت له: وهاي هي التوبة حرمت بعد ما مد ايدي على مايه حتى لو كانت بنتي. سحب ايده وصاب يضرب عليها مثل الطالب. هاي الايد اللي تنمد على مايه ضعيفة تستحق تنكسر. لا دخيلك سيدي ابوس ايدك. بس هما وين حادين سنونهم علي وصاروا يضربون ويعيدون علي نفس الكلام وانا ابدد وراهم بخوف مفزوع. اريد بس اخلص روحي
منهم. وبالأخير من كثر الدق اغمى علي، وفترة كنت نايم، واحد دفعني وقال يلا قوم راح نفرج عنك. اجا اخوك ودفع كفالة حتى يطلعك والموية نازلت عن القضية. اخذني وراحت ورحت دخلت عليهم بالغرفة. شفت امجد اللي شاف شكلي وقام مفزوع من مكانه، بس ما قدر يحكي اي كلمة. ما لقيت ذلك الضابط اللي اسمه ليث، لقيت بس صاحبه. رفعت ايدي اريد الحق راسي وانصدمت. هاي شنو مزينين شعري؟ جاوبني الضابط اي زيناه، عندك اعتراض؟ جاوبته بخوف لا سيدي رحمة الله على والديكم، اصلا انا كنت ناوي ازينه. حكيتها وانا بلعب ريقي، اريد بس اطلع من يومهم، اولاد الكلب موتوني كتل. كان بابا يحكي وشيماء على النفس وضعها مصدومة خلتني اشكها بالسالفة. قمنا ورحنا ننام لين اتأخر الوقت. نمت بحضنها مثل تعودت كل يوم. وضحى نامت بفراش على صفحة، ما اعرف ايش بيها. كنا مخبوصين بحضرة الوالد المتهم، وهي كانت فاصلة بغير عالم مو يمنا. درت وجهي على شيومة وحكيت بصوت ناصي. اقول شيومة قبل شوي كان بابا يحكي ليش شهقتي مظلومة. شيمان لك هدى تدرين منو ورا دخول بابا للسجن منو؟ لك هذا ليث نفسه اللي كنت احكي لك عنه. حلفي والله الحجر ما غيره، اي ولج هو نفسه. والله عاشت ايده والف رحمة على بطن الحملته. والله لو مو عيب كان اروح باكر احني ايدي واتشكر من لا هدى. انا عكسك، ما اعرف ليش خفت من بابا بليث. من عرفت بليث هو ورا سالفة بابا تصرفه كان هذا حسسني بالتهديد وزاد خوفي منه. خاب ما الطيرين هي هاي الزنا من الحوك. شي ما انا لو منك اراجع حساباتي بخصوص ليث وارجع افكر من جديد، لان الرجال اللي يدافع عن بين ابنية مظلومة وياها حقها مستحيل يطلب منها تبيع شرفها. شنو قصدك؟ يعني تبدين تقوليلي انا فهمت الموضوع غلط وابتليت عليه في ذاك اليوم؟ لا مو هيك الحكي، بس يمكن اللي هو يختبرك وعرض عليك الفلوس مقابل تنطينا نفس الشيء. لا مستحيل، ماكو هيك حكي. وشنو راح يصير من يختبرني؟ شلون بيش شي يوم احتمال هو حبك وراد يختبر اخلاقك ويجربك قبل لا يتقدم لك. هاي شنو وين قاعدين؟ خو يروح يسأل عني بالمستشفى. هم منطقتنا هم راح يقولوا له منو شيماء وشنو اخلاقها. المن هذا اللف والدوران. اي بس هو حجر يختلف، يريد يختبر فيس تو فيس. ما اعرف والله. على العموم الموضوع انسد، واحتمال بعد ما نشوف طريقنا من نلتقي لان بعد طلع من المستشفى. الله كريم، انا عندي حدث ليث يحبك دنامي الظاهر بشكلش نعستي وقمت تخبصين. نمت وانا ادعي وقلبي يكون ربي يسعد شيماء اختي. يوم ثاني الصبح قعدت مثل كل يوم، صليت وجهزت روحي للمدرسة ولقيت حضرة الوالد قاعد من الصبح. شيماء دسوا ريوك شاورت شيماء عجب ابوك قاعد من الصبح شنو يريد يموت؟ مشبي له تحكين هالشكل. البحر امجد لاقي شغل البابا وقال له باكر تعال من الصبح اخذك الصاحب.